خير خير، شبك؟ كنت جايب خريطة سوريا مشان علقها هون بالغرفة، قلت لحالي هذا ما بقي لنا من الوطن. فجأة وقع عليها الإبريق وصارت للكب. طول بالك، مو بيقولوا كب القهوة خير؟ معناتها كمان كب المتة خير. لك يستر عرضك، يستر عرضك، طلعني من نص كاسة المي المليانة اللي بتشوفها. أساسا مدينتك انقصفت واختفت، ومدينتي دخلت جينيس أكثر مدينة انقطع فيها روز. من وين بده يجي الخير؟ من نص كاسة المي اللي مليانة، لأنه مو كل البشر اللي ساكنين جوات الخريطة اللي كنت ناوي تعلقها حضرتك مجرمين. لما شو رأيك؟ رأيي إنه سوريا اختفت، نقطة، انتهى. ونحن هلأ وين موجودين؟ بكوكب المريخ؟ موجودين ببقايا وطن عم يختفي، ونحن إلى زوال. يعني الإنسان بيعيش طول عمره مشان يعبر عن وجوده، بس أنت غريب بتعمل جهدك لتعبر عن عدم وجودك. مليت من الأفكار الفلسفية اللي ما أجانا منها إلا وجع الراس. يعني شو بفيدك وجودي إذا البلد اختفت؟ عم قلك خلص ما عاد في شيء اسمه سوريا. وإذا حدا سألك شو جنسية الكاتب سعد الله ونوس، شو بتقول له؟ ما بعرف. لما بتقول له هذا كاتب سوري من بلدي، لا، بقول له هذا كاتب سوري من بلدي اللي اختفت من على وجه الخريطة، بلدي اللي عم يتقاسموها على الفيسبوك، بلدي اللي بتصلني اخبارها على الواتساب 300 واحد واقفين على فرن الخبز، بلدي اللي ما فيها غاز، بلدي اللي ما فيها كهرباء، بلدي اللي صارت خيم. هي البلد. كرمال هدول الناس اللي لسه عم يقاتلوا مشان حق الحياة، لازم تآمن ولو للحظة واحدة بس انه لسه في امل. بتعرف، خلينا نوقف النقاش هون. انت تعامل مع البلد انها موجودة، وانا بتعامل مع البلد انها اختفت. يا عيني عليك، يعني هيك بتكون حليتها؟ هيك بنكون عم نمارس حقنا بالديمقراطية. طبعا يا سيدي، لو بيطلع بإيدي لأطلقت عليك صفة خائن. صفة شو؟ مثل ما سمعت. ما سمعت، ممكن تعيدها؟ خائن. ما بسمح لها. لا بدك تسمح لي، لأنه بقدر كتير أفهم إنه في ناس تخلوا عن البشر كلها لأنهم اختاروا إنهم يكونوا خونة، وبالتالي أنا مسبقا مجردهم من إنسانيتهم. بس لما واحد مثلك بيتخلى عن الناس وهو طول عمره كان ضد الظلم، بدي سميه خاين و60 خاين. فشرت أساسا أنت وأمثالك اللي خربتوا البلد ودمرتوها. أنت اللي فشرت هالمرة، أنا اللي ما بسمح لك. لا بدك تسمح لي، لأنه أنت وأمثالك عملتوا محاكم للآخرين، شو معنات ثورة، شو معنات تطرف، شو معنات حرية، وهلا جاي تحكي أنت وأمثالك وصلتونا لهون. إيه أنت وصلتنا لهون. هلا كل شيء صار بالبلد من مصايب وكوارث وآخر شيء طلع معك، أنا اللي وصلتك لهون؟ لكن كل الخونة اللي خانوا البلد وآخر شيء طلعت معك أنا اللي خاين. يا عزيز عيني أنا بدي أروح بلد ليلة نمت فيها وصحيت ما لقيتش بلد. بلدي يا بلدي ويا عيني على بلدي، بين أهلي وناسي بقيت غريب يا بلدي. عمي يلي ماشي ظلمي ما ترضاش، سافر قلبي وما جاش يدور على بلدي. ده مش لون عينيكي ولا دي ايديكي، بدل ما اخاف عليكي بخاف منك يا بلدي. ده مش لون عينيكي ولا دي بايديكي. بدل ما خاف عليكي بخاف منك يا بلدي. يا عزيز عيني أنا بدي أروح بلدي، ليلة.